السلام عليكم العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديالنا ديال اليوم، نهار جديد وفيديو جديد. بصراحة الفيديو مصوره، ولكن جيت بيتين ندير معكم واحد المقدمة ان شاء الله اللي غادي نشكركم فيها. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ونبغي نشكر جميع الخوت والخواتات، المهم العائله، الموات، الحبابات الزوينات. كنبغي نشكركم كاملين على الدعم ديالكم وعلى المشاركة ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، وشكرا لكم، شكرا للناس. ضراتني يدي البنات بالهزان وجيت جلست هنايا. المهم كنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني، كنشكر الناس اللي كيبارطاجيو، شكرا للناس اللي كيدخلوا ويعاودوا يشوفوا الفيديو مرارا وتكرارا. كنقول لكم الله يجازيكم بخير، ونتمنى في هذا الفيديو ان شاء الله ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم البنات. هاد الايام الدولار طايح بزاف. قولي لي انت اللي تهضري على الدولار. المهم حتى داك فاش كان طالع يعني نزل، يعني بحال العائلة ديالي ما بقاتش كتشوف ليا الاشهار. كنتمنى ان شاء الله تفرجوا في الاشهارات البنات، يعني دوزوا الاشهارات وتفرجوا فيهم، والا كان ممكن تضغطوا على ديك زيارات الموقع ديال الاشهار. هذا حتى هو بنكون ممتنة لكم، والله يجازيكم بخير من طبيعة الحال الا ممكن. شكرا لكم بزاف. واليوم ما كاينه خدمة، جيت ندير لكم هذه المقدمة. والليل شوفوا راه مشى على الضو، يعني راه دابا دنات العشاء قبيلة، والله ما شفتش الساعة شحال. ما خدمتش اليوم الحد، وبين ندير لكم هذه المقدمة. 8 9 قل القسم، 20:55 هي 9 قل القسم. مشينا الصراحة حطينا الناس اللي غادي يكونوا شافونا المتابعات ديالنا حطينا، ولكن جاو قالوا لنا هزوا داكشي وسيروا في حالاتكم، ولينا جمعنا داكشي يلاه حطيناه ولينا جمعناه ورديناه وديناه لبلاصتو ينعس. وجيت باش ندير معكم هذه المقدمة، هادشي باش غادي تعطل عليكم هذا الفيديو. حيت في الوقيته اللي كنت بغيت نحط فيه انا مشيت كنجمع تاني وكنحطو يعني الروينه تما، حيدوا كلشي كاع اللي حط شي حاجة يتحيد. هادشي اللي كاين. نتمنى البنات تشجعوني ومزيدا نتشجعوا. مرحبا بالناس اللي دخلوا جداد، كنقول لكم الله يجازيكم بخير وخليكم مع الفيديو ديالنا ديال اليوم حتى الاخر ان شاء الله. وبديت معكم البنات من الكوزينة. ان شاء الله غادي نحضر واحد الوصفة اللي هي زوينة وغزاله، واكيد غادي نقول زوينة وغزاله والله يعطيها الصحة. البنات الا ما شكرناش ريوسنا ما نتسناوش شي حد يشكرنا حنايا، خصنا حنا نكونوا مهتمين بريوسنا وتكون عندنا الثقة في النفس في اي حاجة. وانا ما كنقول زوينة الا وراه هي زوينة. يعني ما غاديش نتسنى شي حد انا حتى يقول لي راه مثلا هادي راه هي زوينة، راه طيبتيها زوينة، ولا قديتيها زوينة، ولا هاد الكسوة اللي لابسه راه زوينة، هاد الجلابه اللي لابسه راه زوينة. هادي غير نقطة نبغي نوضحها، انا خصني نكون مقتنعة بها وعاجباني، انا ما كيهمنيش الانسان الاخر. ومن طبيعة الحال نتوما راه متابعين وكتهموني، ولكن كاينين شي حوايج اللي كيبقاو شخصيين، وانا مادام كنقول واحد الحاجة عاجباني ولاقيه فيها راحتي والحمد لله مزيانه، الا وراه هي غادي نقول مزيانه. هذه فقط واحد النقطة للناس اللي كيقول لك لا ما تبقايش تشكري شي حاجة الا درتيها، ولا ما شكرتها انايا شكون اللي غادي يشكرها؟ راه انا اللي غادي نشكرها، انا الاولى غادي نشكرها باش الناس حتى هما يعرفوها ويثقوا فيها ويعرفوا ويجربوها، واكيد حتى هما راه غادي تعجبهم. وكل ما كانتش زوينة ما غاديش نقول بطبيعة الحال زوينة. هذه غير واحد النقطة البنات. المهم هنا قربت معكم البنات الربيع المعدنوس وما عرفتش 3 الفصوص ديال الثومه، 3 ولا ما عرفتش والله ما بقيت عقلت شحال درت. المهم شوية ديال الثومه، وعندي هذيك البصله حريفه البنات حتى هي غادي نقطعها. غادي ندير واحد القديره ولا كنقولوا ليها الكوكوت، واحد القدرات الكوكوت لا الكاميله، ولا واحد كي تيسميها. غادي ندير واحد الكاميله ديال الحوت. غير انا غادي نطيبها في الكوكوت البنات. عقلتوا على الناس ديال الثمانينات من الجيل ديالي، الجيل الذهبي. كنا كناكلوا في الكاميله. انا شخصيا كنا كنطيبوا ديك الساعة ما كانش عندنا الكوكوت، كنا كنديروا الكاميله. يعني كاميله كتكون واحد الطنجره وبالغطايه ديالها صغيرة، هذيك هي الكاميله يا البنات. المهم وهاد سميتها كنا كنقولوا الدواز ديال الكاميله، ولا بحال هكا الحوت في الكاميله ولا بحال هكا. المهم كتجي زوينة. ايوا صافي قلت نديرها، شحال هادي ما بقيتش درتها. وهذاك الحوت البنات اللي كنت قديت معاكم. نقيتو درتو، قلت بلاتي نجيب هذاك السردين حيتاش اصلا نهار كيكون عندي البنات معامر، كنكون نجري من هنا ونجري من هنا. راه هذاك الشيء باش كنحط الفيديو معطل، وما راه خصني نحطو شوية بكري، ولكن خصني نصور وندير مونتاج. والله البنات راه داك الشيء صعيب، وانا هذا الشيء كله لاش كنديرو؟ غير باش نعاون راسي، غير باش نلقى واحد الجانب اللي ينفس عليا واحد شوية، يعني اللي واحد شوية بعدا يهز عليك واحد الجانب الهم كيف ما كنقولوا. ما هو راه الارزاق بيد الله، ولكن حنا خصنا نسعاو ليها كيف ما كنقولوا. الرزق بيد الله، وماشي نسدو علينا ونتسناو حتى يجي. هادشي اللي كاين. هنا البنات قرطت هذيك البصيله وقرطت الفلفله حتى هي، عندي واحد الفلفله هذه قديمة الصراحة، ما تقديتش الفلفله في هذه المرة فاش تقديت. وعندي كذلك المهم عندي خيزو وعندي بطاطا. هنا البنات غادي نهز هذيك الفلفله والبصله وغادي نحطها في الكوكوت كيف ما كتشوفوا. هذيك الكوكوت كيتسناها واحد النهار من عندي، قد واحد النهار اللي درته في الكوزينة، ولكن خليت نهار شي نهار اخر ونشاركو معكم ان شاء الله. هنايا عندي مطيشه البنات درتها بجلود ديالها. وعلى ذكر الفلفله، واحد الاخت كانت قالت لي تقلبيها وتقرضيها، ما فهمتش كيفاش زعما نقلبها ونقرضها على يعني بحال نقرضها على العكس كيفاش كنت كنقرضها في هذاك الفيديو. زعما شنو كيفاش بغيت نقول لها، شنو واش كاينه زعما شي حاجة مفيدة الا قلبتها مثلا وقرضتها، واش كتكون شي حاجة مفيدة فيها ولا زعما غير من ناحية الدكراد. هادشي اللي كاين. وكنشكر كاع الاخوات اللي كيعطيوني الاراء ديالهم، كيعطيوني يعني النصائح ديالهم والدعوات ديالكم، اللي يخطيكم عليا من الدعوات. وحتى انا راكم في القلب، والله راني كندعي معكم جميعا، الله يخطيكم. والناس اللي كيمساكن كيدوزو يشوفوا ليا الفيديوهات القدام، الناس اللي مساكن كيشوفوا الفيديو اليوم ويرجعوا النهار الاخر يشوفوه. شوفوا هنا ريحه بالبنات، راه عطيتها كلات خيزو ورجعت عندي قالت لك والو، بغات راه مدات ليا يديها دات خيزو ديالها، وهنا قالت لك والو بيت الجزر. ايوا صافي غادي نعطيها هنايا خيزو وتمشي تاكل، وانا غادي نرد هذيك الكوكوط نقرض بطاطا البنات، الخضرة كلها غادي نديرها لتحت. والشرموله راه وجدتها البنات، درت فيها الخرقوم التحميره، والله مازال ما شريتها. شوفوا منين تا كانت تقادات ليا، مازال ما ساليتش باش نشريها. درت هي الخرقوم والملحه والابزار، الكمون حتى هو كان تسالى ليا وما شريتوش، وما كان عندي بيت نديرو. صلع نبيو، درت الزيت، درت المعدنوس ودرت الثومه. هادشي اللي كاين البنات. ممكن تزيدوا واحد شوية ديال الحامض، يعني تعصروا شوية ديال الحامض ديروه في هذيك الشرموله حتى هو راه مزيان. وهادشي اللي كاين. المهم غادي نستف ديك الخضرة كاملها لتحت، وغادي نبقى كنعمر في الحوت ونستفو حتى هو الفوق. غادي تشوفوا معايا النتيجة كيفاش غادي تجي. انا راه ما كنشكر الحاجة حتى والا كتجي زوينة، والحمد لله الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد. اي حاجة طيبتها كتجي زوينة. حاجة وحده البنات اللي ما كتجينيش زوينة انايا وما كنحملش نطيبها هي الترده. الترده البنات ما كتعجبنيش الا طيبتها، ما كتجينيش زوينة. هذا الشيء هادي نقول ما كتجينيش زوينة، كنعطيها لاختي طيبها، هذيك ما كتعجبنيش الا طيبتها، واش ما كنعرفش ليها. المهم مازال ما اي مرة في اي مرة طيبتها ما كتعجبنيش الطريقة زعما المذاق ديالها فاش كنطيبها. وهادشي اللي كاين. هنا كنستفوا الحوت البنات كاملو، غادي ندير ليه الشرموله وغادي نستفو تمايا فوق الخضرة، وديك la sauce اللي بقات ليا غادي نديرها فوق الخضرة، وغادي نسد على داك البوطه ديك الكوكوت ونمشي نتغدى بواحد شوية الخبز والعنب. هادشي راه ما شاركتش معكم، المهم قلت لكم شنو كاين. مشيت تغديت بواحد شوية الخبز والعنب، طاطبت هي على خاطرها وما كليتها حتى جيت في الليل. جبت هاجر من السوايع، يعني جيت هذاك النهار ما خدمتش. هاد الايام كلها كاين الزيار وداك الشيء، وحتى الحركة ما كايناش، الحمد لله الشكر لله. شوفوا هنا مشى ليا الفلاش، مشى الضو وصافي، الحمد لله على كل حال. هنايا البنات هذيك الشرموله كيف ما شفتوا زدت واحد شوية الماء، واحد نص ربع كاس الماء هو اللي زدت البنات. هنايا درت هذه حارة البنات، راه حارة واخا تبان لكم كبيرة، ودرت هاد ورقة موسى. شفتوا كيفاش كتجي هكا، وغادي نسد عليه ونقاس عليه. هنا البنات مشيت نجيب هاجر من السبيع، شفتها بشكارتها، جبتها من السبيع ودزت قديت وصل عندي، مي غادي نمشيو للدار ان شاء الله. يلا ايوا دوري الموطور. تعرفي تسوقي؟ عندك ارجعي للور. اجي لنا. وهنا الحبابات ديالي شوفوا شوفوا كيفاش جا غزال غزال ما شاء الله. اللي كلا يموت واللي ما كلا يموت. المهم جات واحد الطبيسيل اللي غزاله البنات، والله الا لا جا رائع كيف ما كتشوفوا. هذا هو الطبيسيل ديالنا، كليناه تجمعت عليه انا واختي والبنات وولادي. الله يحفظ لكم وليداتكم جميعا. شكرا للناس اللي باغيني نوصل، شكرا لحبابي وحباباتي وخوتي وخواتاتي اللي باغيني نوصل هنا. اختي مع فيها السكر قلت لها كولي اختي ما تسنينيش واخا كنصور غير كولي. دقات الشوكة وعرفتوا مالين الشوكة الا دقوها خصهم ياكلوا ديك الساعة. الله يعفو والله يجيب الشفاء لجميع المرضى المسلمين يا ربي. المهم كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.